صباح الخير، صباح النور. كي صبحتوا؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ مزيانه؟ اش اخباركم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. البنات، البارح بثيت معكم la vidéo في الليل وكملتو معكم اختي اليوم في الصباح. المهم، هنايا البنات نشفت شعري ودرت ليه، المهم حتى بديت كنصور وما صورتش معكم. المهم، درت ليه البنات هذا ديال باليه ديال سخونيه الشعر، الا بغيتو هكا ما تحرقوش شعركم بالسشوار وداكشي، ولكن راه باقا ما كملتوش. ها نتوما باقي شوفوا هنايا كيبان لكم هذا ديال باليه. وملي كنسالي كندهن غير les pointes شوية بهذا. هذا البنات بديل ديال السيف، هذا اللي ما قدراتش تشري السيف هكا ب 120 درهم، ما عرفت شحال داير، هذا راه كيدير 60 درهم. ها هو راه بحالو بحال السيف، مختلفين غير في البارفان ديالها. صافي، هادشي اللي كندير ملي كنبغي نشف شعري. وهذا كنرشو قبال هكا، كنرشو في شعري وكن كنشف. صافي، دابا غادي نكمل البنات شعري ومن هانيت كنتفرج واحد المسلسل زوين، هذاك الدري محمد اونجار وقيله. كيعجبوني الصراحة المسلسلات ديالو. كيلوح افلام، هو كيلوح افلام ماشي مسلسلات. كيعجبوني الافلام ديالو، كيلوح افلام زوينين فيهم عبره، فيهم كنشوفوا داكشي انه واقع، فهمتي؟ داكشي اللي كنعيشوه مع العائله، مع حياتنا، مع الناس اللي دايرين بينا، مع الصحاب، مع ولادنا، مع بزاف ديال الحوايج. كيعجبني انني نتفرج فيه، فهمتوني؟ كيعجبوني الافلام ديالو من شحال، من امتى، من بدا كيلوح الافلام وانا كنتفرج فيهم. déjà هذا يلاه تلاح كيصور وكيلوح annonce في اليوتيوب باللي راه غادي يلوح فيديو، ودابا راني كنتفرج فيه. هذا سميتو فراش بلا غطاء، فراش بلا غطاء. تكتبوها البنات في يوتيوب غادي يطلع لكم. فيلم زوين وفيه واحد قصة زوينه، انها هي كانت كتضرب تماره على ولدها ملي كان باقي صغير، وكان مات ليه باه، وكتضرب عليه تماره وكتمشي دير ال ménage عند الناس باش تقريه وباش تخلص ليه les cours، باش تخلص ليه الماكلة والشراب وتشري ليه الحوايج. وهو كان الطموح ديالو انه يكون محامي، ومني كبر ولا محامي ودار مكتب ديالو. تعاونت معاه هي غير بال ménage، دار مكتب ديالو ودار دار مكتب ديالو، دار سميتو، دار هذا اش كيقولوا ليه، دار المكتب ديالو، زعما كرا واحد ال cabinet ودار فيه المكتب ديالو انه يكون محامي وداك الشيء. في الاخر واخا خدم وداك الشيء يسهل عليه الله، مو ما بقات كدير ال ménage، ما كانش كيتسوق ليها، ما كانش كيعطيها الوقت، يعني بحال ما قرش بداك الشيء اللي كانت مو كدير على قبل، فهمتوا؟ يعني هاد الشيء راه واقع، هاد الشيء راه كاين. كاينين الوليدات اللي واخا كتضحي تفني عليه صحتك، وما تقوليش ليا التربيه، التربية كديريها انت، اللي عليك كديريه، ولكن شوفوا داكشي علاش كيقول لك الله يعطينا شي تريكه صالحه والله يعطينا وليدات صالحين ومرضيين ومهديين. هادشي علاش الانسان ديما خصو يطلب هاد الدعيوه هاد والسميتو، حيت راه ما كتجيش بالتربيه. واخا تقولي راه كاينين اللي كيربيوهم والديهم مزيان وما كيخليهم ما كيديروا عليهم وتيخرجوا على الطريق وتيديروا شي حوايج بالتخبيه على والديهم، كيولي والديهم غاديين معاهم المحاكم ولا غاديين معاهم للسبيطارات، فهمتوا؟ يعني راه ما جاتش بالتربيه، خاص هداية من عند سيدي ربي. واخا انت ديري اللي عليك، ولكن الهداية من عند الله، هو اللي كيهدي ويعطيك تريكه صالحه. ايوا اختي، مني شوفوا اختي، بحال كنعاود لكم القصة دابا، ما خليتش لكم باش تفرجوا. المهم نلخص لكم. المهم، ما قرش داكشي اللي دارت ليه ماما وما بقاش كيتسوق ليها وهذا وهذا وهذا. المهم، تفرجوا فيها البنات، كتبوا فراش بلا غطاء في اليوتيوب وتفرجوا فيه، زوين. راه باقا ما كملتوش، déjà راه فيه ساعتين وانا وقيلا تفرجت في ساعه، باقا ليا ساعة اخرى. دابا نكمل شعري ومن هنيت كنتفرج. بنات، هنايا اختي شوية غادي نخرجوا نتلاقاو مع حماتي ولوستي وداكشي باش غادي نتغداو هكا مجموعين. وعندي واحد جوج لبيسات، عندي هذه البنات اللي نتوما عارفينها، هذه اللي بالسريويل فيها السروال والقميجه، وعندي هاد الكسيوه. البنات، بالنسبة للبسه اختي، لبست واحد la chemise noire وسريويل بحال هكا عادي noir، وغنهز هاد الصويك هذا ديالي هذا. صافي اختي، هذه هي اللبيسه. المهم راه كتبان لكم، بغيت نخرج برا حيت وشعري اختي غنخليه مطلوق، نديرو شي parfum. فالبنات غادي ندير هادي فالنتينو. صراحة هادي ريحتها صيفية ديال الصيف، هي اللي غندير ونتحركوا اختي ننزلوا. البنات، هاد اللبيسه خليت شعري غير بحال هكا سويك، هادي هي اللبيسه، كلشي noir. ورجعت جبت نضادراتي. شوفوا، عرفتوا، تخيلوا معايا، انا ما كنديرش نضادر بزاف، وشوفوا نضادري لقيت فيهم الرمله. شوفوا، من داك الصيف، حيت انا ما عنديش مع النضادر، والله الا من داك الصيف. ننزل دابا نمسحهم ونديرهم حيت كاينه شي نعيشه، وكيجيو هكا مع لابسه كلشي noir غادي يجيو زوينين. قولوا لي وفينا هي واش من عيلة الزوجة تعزي وفيا الموت جار ليا يا سيروني. كارفور ضروري نجي ناخذ، راكم عارفين ديما ملي كنصور معاكم نهار الحد كناخذ الامير. دابا يلاه سالينا، دابا غنجي البنات نصور معكم الحولي. محد العيد جاي غتبقاو ديما تشوفوا معايا اختي الحولي. شنو نضربوا طليله على حواله، نشوفوا الثمن بشحال، وندخلوا البنات نشوف les machines، نشوفوا les machines. غنمشي لجوج بلايص، غنمشي لكارفور غنمشي لمرجان، بجوج غنشوف فيهم les machines شحال دايرين الاثمنه هكا، فهمتوا؟ نعرفوا هكا، تعرفي بشحال داكشي كاين في كارفور وفي مرجان. شوفوا اين بلاصة فيها الاثمنه ناقصه شويه. ها هما يا اختي الحواله، واش كيطلع عليهم من هنا حابسين. ماذا قلت لك؟ الشوايات بداو. بانيوات انا سطوله قلت لك 22 درهم، بزاف. فيه pack هادو كاملين ب 22 درهم، زوينين. الفاخر، ما شحال الفاخر؟ الفاخر في مرجان، في كارفور. يقول لي خدي LG، زوينة la marque LG. ندور جهة les machines. دابا هادو كيتباعوا مع الثلاجه. سميتو هادو les machines. شو هي LG؟ شوفوا شحال دايره، 7799، نقول واحد 7800 درهم. تبارك الله. كيوة اللوز، وغادي ناخذ غير ناخذ ربعه الحبات نشربهم مع اتاي. دير لي غير جوج كعب غزال وما عرفتش شكل اخر ناكل. كاينين شكيلات زوينين. صافي البنات، دابا غنمشيو للدار. عرفتوا انا شريت هاد الكيكه تشهيتها، عرفتوا ما شاء الله داك الشوي اللي كلينا فن بنين، واحد البنه فيه واعرة. شوف الطوموبيل، نمشيو لمرجان دابا. وهادو مسكينه فين تنشرات، فين تنشرات مسكينه، بقات غاده طاحت الراس. ها ويلي راه ثقيلة هادي، حمل اثقال، خصني يكون حمل اثقال. دابا جينا المرجان، ها هي LG. شوف سكوتي اهمية، هادي البنات فيها 8 كيلو و لا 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 لا، ناري يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، 4600 درهم هادي. شفتوا؟ والسيد شكر لينا واحد la marque حتى هي استو شي حاجة، انا نوريها لكم. عجباتني انا هاد LG عجباتني. حيد انا شفتوا، عجباتني هاد LG صراحة. هاد la marque شكرها لينا السيد، هاد les vendeurs اللي كيكونوا هنا شكر لينا هاد la marque هادي. شوفوا كي دايرة من هنا، ديالك زوينة. 45 lavage complet vapeur multifonction. انت كتحكمي في اش كتحكمي فيها. واش مسخين بزاف ولا شوية ولا هذا. بنات يلا دخلنا للدار دابا. اش كنت بغيت نقول لكم، المهم ضربنا دويره هكا، شفنا les machines بشحال وداكشي كامل. بالنسبة ل مشينا شفنا داكشي، شفنا الاثمنه. المهم كتاخدي فكرة وكتعرفي اشنو كاين. صافي خديت شي حاجات هكا. المهم خديت اختي هادو من المدرسة الامير. وبالنسبة للطوست الا تعطلتي في كارفور كتلقايه ساله. ارى لي خديت هاد الطبسيل، هاد الطبسيل عجبني، خديت غير واحد، انا بغيت نبقى نفطر فيه. شوفوا الشكل ديالو في ال rose وفيه الوريدات في الابيض. هذا البنات بغيتو مع داك الكاس اللي عندي، الا كنتو كتعقلوا على الكاس اللي عندي فيه الورد، عندي فيه ال rose وعندي كاس في ال rose. عرفت فين هو؟ هو تما. ها عندي هذا. شو بغيتو على قبل هذا هكا في الفطور، بغيت نفطر بهم بحال بحال. خديت papier، اميره معاوني، خديت papier داك ديال هذا تحت فوق طابله، وخديت هذا. بقيت واخده غير هذا حيت هذيك ديال كارفور اللي كيصوبو كارفور صراحة زوين واعر، هو اللي كناخذ الامير هو اللي تيعجبو. وبقيت غير هذا صافي خديته. ديال القمح، لقينا ديال القمح ساهله وبقى ديال السميده، انا كناخذ ديال القمح. وخديت النيوغات وخديت هادو ديال العصير. خديت ليه هذا كان جبناه ليه ديك المرة غير من حنا حدانا وعجبو وصافي، وخدينا ليه هذا باش نديهم مرة مرة هكا ليكم. عومتو دخلت دابا عومتو، لا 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 هاك يلا رجع هادشي في الثلاجة، كل حاجة ردها بلاصتها. يلا بنات ديما علموا وليداتكم يديروا les activités في الدار، ماشي تقولي لا حكا هادشي ديال البنات ولا السخره، كلشي الدراري كيتسخروا الطياب ولا les chefs تبارك الله كيطيبوا. كاين اللي ساكن في دار بوحدو تيغسل المواعن وتيجفف وتيدير، ماشي عيب ان الراجل يدير شي حاجة كديرها المراة، ماشي عيب. كاينين شي حوايج اللي ما خصهمش يديروهم الوليدات. يتقرب من الولد، يعني الولد يتقرب من الاب اكثر، يعني يخرج مع باه، يمشي معاه للقهوه، يمشي معاه الجامع، يدير. دابا امير ان شاء الله باذن الله une fois يدخل la grande، من ورا la grande فاش يطلع ال CP واقيلا، CP واقيلا كيقولوا ليه تحضيريات. المهم فاش يطلع لل CP 1 غادي ان شاء الله باذن الله ندخلو يدير شي activité، بحال مثلا يا اما l'équitation، يا اما ال natation، يا اما بحال هكا يبدا يديرها، فهمتوا؟ شي حاجة اللي كيديروها الوليدات باش يعمر الوقت ديالو، ما يبقاش مقابل غير التلفزيون، بقى بارك معايا في الدار. بنت تبرق معاك في الدار، ولكن الدري ما عنده ما يجلس يدير معاك. زائد انني انا امير كنعلمو هكا مثلا حوايجهم ملي تيدخل من l'école كنقول ليه الجاكيطه ديالك رجعها في بلاصتك، السبرديله كذلك نعطيه lingette يمسحها ويرجعها في البلاكار. بحال دابا هاد العصير وهذا يستفوا في الثلاجه، قراعي الماء كذلك حتى هما يحطهم في الثلاجه. فهمتوا؟ يدير شي activité بحال هكا، ضروري يتعلم كوزينه دي هادي، واش فهمتوا؟ يعني يتعلم باش من يكبر يتعلم يعاونك. بحال دابا اللي عندها غير الوليدات، كاينه اللي ما شاء الله عندها غير الوليدات ما عندهاش البنيات. علاش الوليدات ما يعاونوش ماماهم؟ حتى هما يعاونوها، دي معاها طابله الا اضطر الامر انه يغسل ليها مواعن كانت ماماه مريضه، الا اضطر عاوتاني انه يطيب، يعني ما كاينش مشكل. كاينين شي حوايج اللي ما خصش الرجال يديروهم، الحوايج اللي كيديروهم غير البنات، يعني خاصين بالبنات. طياب يقدر يعاونك هادشي، كاينين des chefs تبارك الله كيديروا هادشي، كاين اللي ساكن بوحدو كيطيب كيعجن، كاينين الوليد الرجالة اللي كيعجنوا ساكنين بوحدهم كيعجنوا خبيات، واش فهمتوا؟ يعني كاين شي حوايج اللي كيديروهم الوليدات والبنيات، وكاينين شي حوايج اللي العكس، هادشي اللي كاين. فيتعلم انه وليدك يعاونك حتى على كبر كيبقى انه يقدر يعاونك. اللي قلتي ليه علاش ما ربيتي الدراري الصغار كطلعيه، علاش ما ربيتي، علاش ما ربيتيه كيطلع، علاش ما ربيتيه كيولي يعرف هذيك الحاجه، ولا ما علمتهاش ليه في الصغر ما يديرهاش لك في الكبر، يتخروا الزنقة الا كبر bien sûr. انا ما سخرش ولدي باقي صغير، كبر يدير واحد 20 عام OK يقدر يتسخر ليك. هذا سميتو يدي معاك كما قلت لك الماعن الا كنتي عيانه ما فيك لا ديري شي حاجة وما عندكش البنيات، يعني عادي هادشي، فهمتوا؟ فالانسان كل ما كتعامليه من الصغر تيديرها حتى مع مراته. دابا كاينين الرجالة اللي ما تيعاونوش، ما يعاونوش عيالاتهم، وكاينين اللي العكس، الا كانت مرته مريضه كتبان ليه واحد الجاره انا تنشر تيعاونها عادي، ما فيهاش العيب، بالعكس ما فيهاش ولو 0.01% ان ديال العيب ما كايناش. عادي ان الراجل يعاونك في النشير، يعاونك في الطياب، يغسل معاك المواعن اللي كنتي عيانه، يجفف ليك الا كنتي عيانه. الا كانت المراة مثلا حامله وقربت تولد صافي ومني كتعيا ما كتبقى تقدر دير والو، يقدر الراجل يعاونها، فهمتوا؟ يعني انا حتى ولدي بغيت نعلمو بحال هكا انه يكبر يحرش كما كنقولوا، يكون كيعرف كيدير كلشي، يعرف يطيب، يعرف يدير كلشي، يعرف يديباني راسو. مشى لواحد المدينه، خرج من المغرب، مشى قرا في واحد البلاصة، يعرف يديباني راسو، ما يعول على حتى شي واحد اولا يمشي ياكل من الزنقه، لا يقدر يديباني راسو، يطيب راسو، يكون كيعرف كلشي، فهمت؟ كلشي يكون كيعرف، فهمتوني؟ انا هاد الفكرة اللي عندي في راسي. فامير كنحاول نعودو ونعلمو من الصغر دابا انه يتسخر معايا، يعاونني في اي حاجة، فهمتوا؟ في حدود الدراري، في حدود داكشي ديال الدراري، يعني نربي على انه راه راجل، راجل. هذا ما كان. صافي البنات، دابا كما قلت لكم دوشت الامير، غادي نمشي البنات عندي واحد، انا وريتكم هنا المواعن تخلعوا. غادي نمشي دابا اختي سميتو نرد الحوايج. جبدت بلاصتي قبيلة فاش كنت كنقلب على ملبس، هبطت بلاصتي كاملة حيت باغا نصاوبها. نجمع داكشي غير في شي شبيكه هكا باش ما تبقاش الدنيا مرونة، تنلقى لها شي وقيت ان شاء الله ونرجع كل حاجة بلاصتها. المهم كنتمنى هاد la vidéo يكون عجبكم، فوجتوا معايا فيه شوية، دورتكم معايا شوية، هذا ما كان. المهم بالنسبة للبنات la machine، راه هذيك la machine اللي كان وراني السيد، هذيك la marque اللي كنت وريتكم LG، زعما مجربينها زوينة. فاش مشيت سولت وداكشي بغينا ناخذ فكرة، وراني السيد هذيك la machine la marque اللي وريتكم من وراها اللي كان كيوريني فيها هو، ما عرفتش شنو سميتها، اولترا اولت شي حاجه، المهم واحد السمية ديالها معنكشه. قال لي بلي هذيك la marque الشركة ديالها مختصة في les machines، يعني زوينه. قال لي وكتصبن زوين، ما كديرش الصداع، كتنشف مزيان. المهم. خدينا فكره، تنشوفوا ان شاء الله باذن الله. هذا ما كان، كنت بغيت نضرب انا دويره ونشوفوا شنو كاين. هادشي اللي كاين حبيباتي. كنتمنى la vidéo يكون الاعجاب ديالكم، commentaire زوين الا جات على خاطركم، وتهلاو ليا في راسكم. بوسه ليكم، سلام عليكم.